صباح الخير عليكم، مساء الخير عليكم، صباح الخير والسلام بنيات الخواتات. كي راكم؟ راكم ملاح؟ والله لا توحشتكم، ما توحشتونيش نتوما، باينة ما توحشتونيش. والله هذه غيبه، والله العظيم راني راح ندير معاكم هذه الصداقة على ميمتي. ها شوفي هذه الدنيا لا ساعة بالخف راها عندها عام، والله العظيم لا هذه الدنيا لا ساعة، حنا ماناش عارفين لها. ها والله بالخف. راني راح ندير هذه الصدقة، الله يجعل ربي يتقبل، ولا يجعل توصل للوالدين، ولا يجعل ربي يعطينا صحتنا كامل، كي انا كي وليداتي كي خواتاتي كاع، ولا يجعل ربي يهنينا، ولا يجعل ربي يدير في قلوبنا الرحمة، ولا يجعل نتحدوا ونتضامنوا، الله يجعل يا ربي يخلي لنا الصحة، نتحدوا مع بعضنا بعض، وحده توقف مع وحده وحده ونتحابوا، الله يجعل ما يبقاش في قلوبنا الغضب يا ربي، الله يجعل رانا ان شاء الله نكونوا يد واحدة. انا الام تاعي انايا الله يرحمها ويسع عليها، صاحبتي واختي وميمتي وحبيبتي هكذا. علاه انا سالتوني قلتوا لي على سميتي القناة تاعك لقمة جوعي، على هذا الاسم كل خطره انا بغينا نقول لكم على سميتها لقمة جوعي. هذه الام تاعي الله يرحمها سماتني لقمة جوحه، انا لقمة جوحه. علاه؟ لا خاطرش المحبة تاعها ولا الاخر تاعها ليا، تقول لي انتي لقمة جوعي، وانتي صاحبتي، وانتي حبيبتي، وانتي اللي زعما تحكي لي همها وانا نحكي لها همي، انا رافده معاها وهي رافده معايا، ربيت معاها الحمد لله يا ربي. وراحت، المهم راحت راضية عليا، وما زعما ما كاش ضميري انبني ولا الحمد لله يا ربي. هذو الوالدين ما كاش كي الوالدين، لازم الدعاء ليهم والصدقة ليهم حسب ما استطعتي انتيا. اللي كان عندك صدقيها وقولي هذه الصدقة على والديا وعلى الوالدين وعلى الوليدات وعلى الواحد، ماشي تمدي قرعه ما وتقولي هذه صدقه. ما كاش زعما تقولي تكلفي روحك ولا تقولي ما عنديش، ولا اللي كاينه صدقيها، بالك تسيبيها قدامك الا ما كيش الا ما همش والديك. الله اللي عندها والديها ربي يخليهم لها ويتهلاو فيهم، واللي ماتوا الله يرحمهم ويدعوا لهم بالرحمة، وان شاء الله نتضامنوا يد واحدة الخواتات والخاوه، وما نكونوش عديان لبعضنا بعض. هذه جابتنا كرش وحده، ولا يجعل يا ربي يخلينا لبعضنا بعض. راني ندير معاكم في الطعام اللي تبغيهم، وعلمتني هذا الطعام، كون نقول لكم قصته قصة اللي علمتني كاع. انا كنت عندي 13 سنة، من بعدها نقول لكم في قناة واحدة اخرى، من بعد نقول لكم، ها نقول لكم من بعدها. راني رايحة ندير معاكم، راني شربت قهوتي، رميت طعامي وشربت قهوتي ورميت طعامي، وراني رايحة نغسل معاكم، وراني رايحة قلت لكم هذه قصة تاع الطعام. كون نقول لكم حنا الطعام ما كنا نشروه، ما كنا كنت انا عندي 13 سنة، كون نقول لكم تشبعوا ضحك عليا. هيا كنت قالت لي اميمتي الله يرحمها، انا كنت صغيرة كنت نفتل الطعام هكذا، نفتل طايحة، نفتل كيف فتلتو كملتو الضحك، ولا باغي تضحكوا ولا تدوا درس من عندي. ها قلت لكم علاه، انا قلت لكم انا من الصغر لازم تتعلموا من الصغر. قال لك انا الام تاعي ما علمتنيش تقول لي ديري ديك الحاجة ولازم ديريها وتخرجيها. انا ماشي كانت معنفتني ولا كانت حب لها وتحوس تخرجني مراة، الحمد لله يا ربي وخرجتني مراة، والحمد لله ما كانش اللي ضحكت عليا وما كانش اللي تقول انا الحمد لله يا ربي. مانيش قلت لك روحت انايا هكا في الكوزينة وهي غادي في الشامبره، وانا راني نفتل معاكم. ها كيف فتلتو وراني راميه القدرة، كيف فتلتو رحت كيفاش درت، ماشي عاود فورتو. والله لا بغات تضحكوا عليا، الا كنت تسمعوا فيا تضحكوا ولا بكوا ولا كي ديروا. روحت كي فورتو التوفيره الاولى، ماشي عاودتو، لا روحت فم فم كبيتو في القدرة. انا قلت لها ça y est يا ما الطعام فار، شو كي ندير له؟ Ça y est كبيتو في الاخر، ça y est طبخ. كي نديرلو نحطو، قالت لي كي تحطيه ما فما ما بكيت ما ضحكت، ما صابت هي ما بكات ما ضحكت، ما صابتش. تقول لي كي درتو كي شغل كي راكي ديري في السميد وراكي ها ما صدتش تنديروها. ما دارت ما الله في الحق ما ضربتني هي الام تاعني من الاولى من الصغر ما تضربنا ما شوفي تهدر معنا كلمة واحده، تعلمتي تعلمتي ما تعلمتيش الله يسهل عليك. شوفي ديك انا علاه نقول لكم الام كي تهدر معاك لا بغات تجرحك ولا المهم انت ترفدي هذاك الدرس من عند الام. مكاش كي تسيبي وحده متعلمة عارفي باللي امها موراها قفزتها. انا كون نقول هذه القصة تاعي علاش سماتني لقمة جوعها، انا تقول لهم هذيك لقمة جوعي. بصح لا بغات خواتاتي ما يغيروش مني وما خاوتي ما يغيروش مني، يقولوا لها علاه هي سميتيها لقمة جوعي. كي درت قناة ما صرتش نسميها، كي قلت شنسميها انا وليدي ما بغاش يسميها لي، قال لي ما كيفاش. قلت له شوفي لا تبغيني دير لي الاخرى تاعي. هاكي قلت لها نش سميت قناتي، فرحت وضحكت وقالت لي مزية كانت في الحياة تاعها. قلت لها على بالك ايش سميت القناة تاعي؟ سميتها لقمة جوعي. بدات تضحك، قالت لي، قلت لها ما عطيتيني اسم ما ننساش هذا الاسم. والحمد لله يا ربي، الحمد لله. وان شاء الله ربي يخلينا هكا ندعو لوالدينا ونصدقوا عليهم ولا يجعل ربي. هاني طعام درت صدقه هكا خرجتها للجامع، ولا يجعل ربي يتقبل منا هذه الصلاة، هذه الصدقه، ويتقبل منا دعائنا في صلاتنا، ويتقبل منا، ولا يجعل يا ربي يخلينا هكذا، لا يجعل ربي يخلينا من هذه الدنيا لا ساعة ماهيش زعما بالخف. والله تسيبي روحك هي هاي، شوفي الام تاعي هاي عند ساعة بالخف تقول ما عاشت ما قعدتها، راهي عندها عام من اللي دفناها، الحمد لله يا ربي. والام تاعي صالحه الحمد لله يا ربي. الله يجعل تجينا موتنا كيما هي، ولا يجعل نكونوا طايعين لوالدينا يا ربي. والحمد لله ديتها من عندها، الحمد لله يا ربي ديتها من عندها. ها والله رايحة تموت ديتها من عندها دعوه الخير يا ربي. مانيش كاع مانيش ندمانه كي نحط راسي على المخدة، الحمد لله ما رضيت والديا على حسب ما المهم رضيتهم. ولا يجعل ولادي فاني يجوا هما فاني كينا طايعيني، ولا يجعل فاني كينا كيما انا راني نرحم على والديا، يجوا ولادي فان طايعيني ويرحموا عليا غدوه كي نموت يرحموا عليا. ولا يجعل شابه نقول لكم انا توحشتكم وتوحشتكم بزاف، وديروا لي like وبارطاجوا هذا الفيديو مع بنياتكم ومع وليداتكم. ولا يجعل ربي يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بارطاجوا هذا، هيا تهلاو في رواحكم، هيا bye.